السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نشوفو لو شون اي بوتونسييل électrostatique. دونك نبداو بلو بوتونسييل électrostatique d'un dipôle électrique. دونك dipôle c'est-à-dire deux charges، جوج لي شارج، اما يكونوا بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف. دونك ناخدو واحد دو شارج. دونك هنا ناخدو مثلا اون شارج نيجاتيف، هنا ناخدو اون شارج بوزيتيف بلس كيو. دونك افيك كيو اكبر من الزيرو بطبيعة الحال. هنا ناخدو هنا واحد الاو اللي هو المسافة، نصف ديال المسافة ما بين لي دو شارج، وهنا ناخدو ام ديالنا. دونك هنا خصنا نحسبو لو بوتونسييل الكتروستاتيك. دونك هنا هاد المسافة هادي هي ار اثنين، لحقاش هنا قلنا لا شارج دو. هنا غناخدو ار واحد لا شارج واحد. دونك هنا كاين إيكغيك وهنا كاين إكس ديالنا. هنا واحد الزاوية تيتا، وهاد المسافة هادي اللي كاين هنا هي دو أ، بحيث أن هاد المسافة كل وحدة هنا هادي أ والأخرى حتى هي الأخرى أ. دونك دابا ممكن نطبقو القاعدة اللي هي في ام تساوي لنا لا كونستونت اللي هي 1 sur 4 pi epsilon 0 fois 1 sur R. دونك هذه هي القاعدة اللي كنطبقو بالنسبة للبوتونسييل الكتروستاتيك. حنا عندنا دو شارج، دونك في توتال ديالنا في دو ام غتكون كتساوي لنا في واحد دو ام بلس في اثنين دو ام. ممكن نجيو هنا ونكتبو بأن في ام شنو كتساوي 1 sur 4 pi epsilon 0 fois، هنا نسيت لا شارج كيو. دونك هنا كيو لا شارج ضرورية تما. دونك هنا كيو اللي هي الأولانية شنو عندي ناقص كيو سور ار واحد زائد كيو سور ار اثنين. دونك بحال هكذا ممكن نختزلو هادشي هذا هو تولي لنا بحال هكذا. في ام كتساوي لنا كيو سور 4 بي إبسيلون زيرو مضروبة 1 سور ار دو موان 1 سور ار. دونك هاد العلاقة خصنا نديفلوبيوها شوية، بحيث اننا ما نلقاوش بزاف ديال المتغيرات ار 1 و ار 2. مثلا ممكن ناخدو هنا واحد المتغير اللي هو ار هنا، وناخدو واحد لا فورمول اللي يكون فيها غير ار، ما يكونش فيها جوج ديال المتغيرات. دونك هنا ناخدو هاد لا فورمول اللي هي الاولانية ديالنا وغادي نديفلوبيوها شوية. دونك اللي جينا نشوفو ار 1. دونك ار 1 شنو كتساوي لي من الشكل؟ كتساوي ار 1 هي هادي، دونك غنمشيو من لهنا لهنا بحال هادي، نمشيو من لهنا لهنا زائد ار فوا داك المتجهة اللي هي مسمية يو ار هنا اللي هي ديال إيكغيك. دونك ا فوا إكس زائد يو فوا هاد المتجهة اللي سميناها يو ار مثلا. دونك ار بالمتجهة شنو كتساوي؟ كتساوي ا فوا إكس بلس ار فوا يو ار. الا بغينا حنا ما باغينش بالمتجهه، باغيين ار فقط لحقاش البوتونسييل ما عندناش عليه المتجهه. دونك غادي ناخدو ار واحد كتساوي لي هادي نديرو لها الاو كاري الجداء المتجهي هي ار 1 في ار 1 في كوسينوس ديال الزاويه اللي بيناتهم كيساوي واحد. دونك ار 1 او كاري، هنا ا او كاري بنفس الطريقه زائد ار او كاري بنفس الطريقه زائد ا دو ا ار في كوسينوس ديال الزاويه اللي بيناتهم. هذا بحال المبرهن ديال فيثاغورس، بحال الا شدينا هذا او كاري كامل كيساوي هذا او كاري كامل. دونك هذا او كاري زائد الطرف الثاني او كاري زائد جوج ا ار اكس يو ار الجداء المتجهي خصنا نضربو في الزاويه اللي بيناتهم. دونك هي هاد التيتا اللي عندنا هنا هذاك المتغير. دونك كوسينوس دو تيتا. دابا غادي نرجعو نديفلوبيو داك 1 sur R
R1. دونك 1 سور R1 كتساوي واحد تقسيم شنو الجذر ديال هادشي اللي كاين هنا كامل. دونك كتعطيني A au carré plus R au carré plus 2 AR cosinus de θ. هنا ممكن إلا بغيت نخرج هنا نقسم كلشي على R. دونك هنا ممكن نقسم كلشي على R أس 2 ولكن نخرج R تخرج لبرا. دونك إلا بغيت نعمل ب R لداخل 1 سور هنا غادي نعمل ب R أس 2 غتعطيني A au carré تقسيم R au carré plus R au carré على R au carré هي واحد plus 2A sur R cos de θ. نسد القوس ديالي بحال هكا. هاد R au carré ممكن تخرج من الجذر غادي تعطينا 1 sur R مضروبة فوا واحد على الجذر ديالاش ديال A au carré على R au carré plus 1 plus 2A R cos de θ. دونك هذه هي الفورمول اللي عندي دابا حاليا. ممكن نزيد ايضا ان 1 سور R بحال هكذا. دونك دائما حنا في 1 سور R واحد مضروبة هذا إلا بغينا نطلعوه الفوق خصنا نعطيولو الأس أس ناقص واحد والجذر هو أس 1 سور 2 واحد على جوج. دونك إلا طلعناها الفوق إلا بغينا نردوها على هاد الشكل هذا هو A au carré R au carré plus 1 plus 2A. خصني هنا نعطيها ناقص واحد على جوج. الناقص ديال أنني طلعت الفوق واحد على جوج ديال الجذر. دونك بنفس الطريقة اللي صوت بها المسألة غادي يكون عندي 1 سور R2 تساوي 1 سور R مضروبة A au carré sur R au carré plus 1 moins 2A R cos de θ أس واحد على جوج. لحقاش هنا في الأول اللي كان عندنا حنا هنا R2 شنو كتساوي لنا R2 هي كنمشيو العكس. دونك ناقص A مضروبة في Q. دونك كتعطيني واحد الناقص غتعطيني الناقص في هنا. دونك داك الناقص كتجي لي ناقص مع جوج هادو كيبقاو كيف ما هما وهنا كتعطيني الناقص ديالها كتجيني في هاد المرحلة هادي. دونك هنا كناخدو جوج لي زابروكسيماسيون. دونك جوج لي زابروكسيماسيون اللي كناخدو هي أن A sur R أصغر من واحد. دونك هذا كنإليمينيوه زائد أن ديفلوبمون ليميتي ديال 1 موان إكس كنستعملوه ديال أس موان 1 دومي كتعطيني واحد زائد إكس سور 2. دونك هنا ممكن ناخدو هاد الديفلوبمون ليميتي هذا بحيث ان اكس ديالي اكس اللي عندي انا هنا اكس ناقص اكس في هاد الحالة ديال ار دو اللي هي جوج ا سور ار. هاد ان سور دو خصنا نهبطوها هنا على جوج ولكن هاد الناقص ما تبقاش كتولي واحد زائد. دونك واحد زائد جوج مشات مع جوج بقات لي ا سور ار في كوز دو تيتا. دونك الا جيت نكتب 1 سور ار 2 كتساوي 1 سور ار هذاك مشى من زيرو واحد زائد A sur R cos de θ. بنفس الطريقة بطبيعة الحال نرجعو لداك 1 sur R1 كتساوي 1 sur R في واحد ناقص A sur R cos de θ. إلا جيت نداك 1 sur R2 moins 1 sur R1 شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني هاد 1 sur R هادي R2 moins R1 دونك واحد مشات هادي ناقص الأخرى A sur R cos θ ناقص A sur R cos θ وهنا كاينة موان دونك 2 A sur R cos de θ. دونك دابا ممكن نكتبو النتيجة النهائية قبيلة. دونك في ام هي هادي هي في ام
4pi epsilon 0 مضروبة فاش 1 sur r au carré de a cos de θ. هذه هي. دونك ممكن نعطيو النتيجة النهائية ديالنا ديال واحد البول إلكتريك اللي هي Q sur 4pi epsilon 0 r au carré fois 2a sinus de θ. ممكن ندوزو لو شون إلكتروستاتيك. دونك لو شون دونك EM حنا اللي كنعرفوه هو العلاقة ديالو بالآخر هي موان كراد ديال في ام. دونك خصنا نعرفو الكراد ديال في ام في لي كوردوني اللي هما بولير شنو كيساوي. دونك هنا كيساوي لنا دلتا في sur delta R fois ER ou delta 1 sur R delta V delta θ fois E θ. دونك إلا زدنا لهنايا الناقص ديال موان غادي تعطيني موان موان. خليو هاد النتيجة هادي لحقاش غادي نحتاجوها باش نشوفو النتيجة النهائية ديال في ام. دونك هنا في ام ديالنا هي هادي و او ام ديالنا هو هذا. دونك غادي ناخدو ام قلنا عنده او ام او θ فوا او فوا او θ ار فا او ار بحال هكا. دونك خصنا نقلبو عليه او θ او ار هي الاولانيه كتساوي لي شنو قلنا موان دلتا في سور دلتا ار موان دلتا في سور دلتا ار. دونك غتعطيني نديريفي هادي. دونك هنا غادي نديريفيها على جوج. شنو غادي تعطي؟ غادي تعطي دونك هادي غادي نديريفيها على جوج غتعطيني هنايا ار سور 3 لتحت. دونك ار سور 3 1 سور ار او كاري هي اللي غادي نديريفيو عليها. دونك هادشي كامل كيتعتبر ثابت كتبقى لي 1 سور ار او كاري هي اللي غادي نديريفي عليها. دونك كتعطيني 2 دونك كتعطيني كي حيت جوج هنا و 4 بي سينو 0 ار او كاري ار أوس 3 قلنا فوا كوسينوس دو تيتا. فوالا. دونك ممكن نمشيو. علاش خليت مختزلتش لحقاش كاين واحد المرحله واحده اخرى ممكن نقومو بها. دونك او تيتا اللي جينا لهنا غادي نشوفوها هي فين هي. او تيتا هي موان 1 سور ار دلتا في سور دلتا تيتا. دونك هنا غادي نديريفيو هادي على كوسينوس دو تيتا. كوسينوس دو تيتا الديريفي ديالو كتعطيني هي موان سينوس دو تيتا. دونك ناقص مع الناقص كتمشي ناقص مع الناقص كتمشي كتعطيني ناقص مع الناقص كتمشي كتعطيني كيو فوا هكذا. دونك باش تشوف كيو 2a 4pi epsilon 0 r أس 2 فوا 1 سور r كتعطيني r أس 3 هنا مضروبة في جوج a سينوس دو تيتا وناقص مع ناقص كتمشي كتعطيني شي حاجة بحال هكذا كيو سور 4pi epsilon 0 r أس 3 فوا donc 2 cosinus de
دو تيتا. دونك عفوا سينوس دو تيتا، سينوس دو تيتا. فإذا بغيت أنا او اللي هو او ام هو الجذر ديال او تيتا او كاري بلس او ام او ار او كاري. دونك او ام كتعطيني الجذر ديال ديك اللي مشتركين تما هما 4Q sur 4pi 0 R أس 3. ممكن هنايا نختزلو عندنا 2Q دونك ما ناخدوش 4Q ولكن غناخدو غير 2Q. هنا فاش بقات لي هنا جوج كوسينوس دو تيتا كتعطي 4 كوسينوس او كاري دو تيتا بلس سينوس او كاري دو تيتا. دونك هنا واحد الكوسينوس غادي نجمعوه غيعطينا واحد، الاخر غتبقى لنا 3 كوسينوس دو تيتا. هادشي هذا كامل هذا نسيت ما درتلوش الاس 2، دونك هذا اس 2 لحقاش هو فينا هو اس 2 هنا في داك الاطراف كياخد اس 2، دونك او ام النهائيه تكون على هذا الشكل هذا. دونك او ام هي الجذر د هذا ممكن يخرج اللي هو 2 كيو sur 4pi epsilon 0 r أس 3 في الجذر ديال 1 زائد 3 كوس او كاري دو تيتا. دونك هذه هي النتيجة النهائية اللي كنحصلوا عليه.